انتما كتشوفوا الخوت، يعني قربت القنطرة، هي الملعب ديال الدراري فاش كيلعبوا هو. دغي نقول التسيان وسيف استاذ قد يتسلم بزاف شكون ولا انا صداع وسيف. المهم نقول التسيان وسيف نشتو غيباين شنو يجدي داس انت كوني كانوا يجدي مزال كلا قدر تمزات ما ينضو ويني ورتيبعين 100. المهم قان زايد غير سو 80 اتينا. دابا كنقلبوا على ديك القنطرة الصغيرة باش نمشيو للجهة الاخرى، الضفة الاخرى، ولكن باقي ما بانتش، ما عرفناش فين غتكون. المهم حنا غادي نقلبوا حتى نلقاوها وصل. هانتوما كتشوفوا الخوت، حنا غاديين دابا كنقلبوا على ديك القنطرة الصغيرة اللي كيديروها في الواد في تمازيرت، يعني اللي عايش في تمازيرت راه عارفها يجدي ازقور. المهم حنا كنقلبوا على هذيك. دابا راه غاديين في الجنان، غاديين يعني نشوفوا هاد البلاصة هنا، ربما غادي تكون فيها ديك القنطرة الصغيرة باش ندوزو فيها للضفه الاخرى ولا الجهة الاخرى باش نكتشفوا هنا. صراحة زوين ايماسين، اللي ما عارفش، حيت شحال من واحد دابا يعني ملي كدوز الطريق ايماسين بين قلعه مكونة وورزازات اللي بعيد على قلعه مكونة 16 كيلومتر وورزازات 64 كيلومتر تقريبا. يعني شحال من واحد كيدوز تما كيصحبو واش ما كاينش كاع الجنان، باش ما كاينش الواد في ايماسين. داكشي علاش دخلنا حنايا باش نكتشفوا هاد البلاصة هادي، وغادي لواحد المنظر، واحد الديكور زوين بزاف بزاف اللي فيه الحجر، يعني كضرب فيه الشمس بحال تحت الشتا قبل، يعني واحد المنظر زوين بزاف بزاف. انتم كتشوفوا يعني الصخور اللي قلت لكم، يعني ملي كضرب فيهم الشمس، يعني الا كتشوفهم لهي يعني في شي بلاصة بعيدة اللي كتشوف تمايا، يعني كيبان لك يعني بحال طاحت فيه الشتاء، واخا ما كانش يعني بحال يعني فيهم كيلمعوا، يعني كيعطيهم واحد الديكور زوين بزاف بزاف. راه كاينين وسط الجنان وحدا الواد، الواد ها هو جاي غادي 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 حتى ال barrage ديال الورزازات. حنا حاليا كنتواجدوا في ايماسين، ايماسين اللي جات بين قلعه مكونة وورزازات، يعني واحد المنطقة زوينة بزاف بزاف، واحد البلاصة يعني شحال من واحد كيصحاب ملي كدوز في الطريق، الا كنتي غادي ورزازات ولا كنتي غادي للقلعه ما كدوزش على جنة، ما كدوزش على الطبيعة هذه، حيت كتخرج برا ديال ايماسين، الطريق دايزه في برا ديال ايماسين، وملي دخلتي الايماسين راه واحد المنظر زوين بزاف بزاف، واحد المنظر اللي عاطي الديكور بزاف بزاف، اللي فيه الجنان وفيه الطبيعة. هادشي كامل غادي تشوفوه في ال cinématique. الا كنتي اول مرة كتفرج فيا ما عليك الا ان تشارك في القناة. اسفل الفيديو تكون مربع احمر، clique عليه، clique على زر الجرس ايضا باش هكا ديما توصل بالجديد. يلاه تنمير، تابعوا معايا ما تمشيوش فين، مازال المفاجات ومازال الديكورات والمناظر اللي غادي يعجبكم بزاف بزاف. ايماسين حنا غاديين مازال كنقلبوا على القنطرة، ولكن ربما لقيناها. واي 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 هي هذيك، شفتوها؟ ها هي القنطرة. غندير ال zoom، شفتوها؟ قنطرة صغيرة ديال الرجل يعني. المهم هي هادي، غادي نمشيو للجهة الاخرى. شفتوا واحد المنظر زوين بزاف. حنا دابا قربنا، يعني فتنا ديك القنطرة وصلنا لواحد البلاصة زوينة. شفتوا داك الحجر اللي قلت لكم؟ شفتوا الحجر كيلمع كيلمع. وقيلا كاين سميتو، وقيلا كاين الكنز هنا، كاين شي كنز وقيلا هنا، خصنا نقلبوا على الكنز.